إذا مرحبا بكم في تصحيح الفرض الثاني للدورة الثانية متعلق ب la production de la matière organique au flux d'énergie. إذا غادي نبداو على بركة الله. الجزء الأول restitution des connaissances, donc déterminer les propositions exactes. Les échanges d'eau s'effectuent au niveau de la cellule végétale du milieu hypertonique vers le milieu hypotonique. Donc هنا كنهضروا على تبادلات ديال الماء. دونك كنهضروا على لا لوا دو لوسموز. دونك شنو هو اصلا الا ذكرنا لا لوا دو لوسموز او قانون التنافذ، ان الماء كيمشي من الوسط منخفض التركيز في اتجاه الوسط مرتفع التركيز. دونك دو ميليو hypertonique vers le milieu hypotonique خطأ، du milieu hypotonique vers le milieu hypertonique. دونك هذا الجواب جواب البروبوزيسيون الاولى صحيحه. دونك جو في كوشي هاد لا بروبوزيسيون. Toujours de la vacuole vers le milieu extracellulaire. لا ماشي ديما. Donc selon la loi de l'osmose صحيح. Donc باعتماد قانون التنافذ. نمشيو la proposition الثانية. Les cellules végétales sont normalement dans l'état. يعني الخلايا كتكون يعني في حالة طبيعية en état de plasmolyse لا، en état de turgescence لا، d'équilibre avec le milieu interne صحيح. دونك كتكون ديما يعني في en équilibre يعني في توازن مع الوسط الداخلي. toujours en état de turgescence لا. donc بطبيعة الحال turgescence ولا plasmolysé ça concerne bien sûr le milieu externe. نمشيو la diffusion simple et le passage de donc ملي كنهضروا على diffusion simple خصني نستحضر ديما le principe de la diffusion شنو هو، c'est-à-dire le passage des éléments solides ولا les solidités يعني المواد المذابة du milieu hypertonique vers le milieu hypotonique، يعني من وسط مرتفع التركيز الوسط منخفض التركيز. donc et le passage du milieu hypertonique vers le milieu hypotonique. donc هذا الجواب الاول صحيح. donc cause la plasmolyse des cellules لا، يعني كدير لنا البلزمه بالعكس، يعني كتكون لا ديفيزيون ماشي البلزمه كيكون العكس. دونك كوز لا ديبلاسموليز فوالا، دونك الكوز لا ديبلاسموليز يعني ازاله البلزمه للخلايا permet aux certains solutés de traverser la membrane cellulosique صحيح. دونك كتسمح لمرور بعض المواد المذابه عبر الجدار السيلولوزي. دونك جواب صحيح. نمشيو للبروبوزيسيون 4 une solution concentrée de NaCl les solutions sont. donc في يعني واحد لا سوليسيون ديال الملحه ديال الصوديوم كلوريد الصوديوم concentré يعني جد مركزه. donc toujours عندنا اون ايتا دو بلاسموليز لا، لي سيلول ما كتكونش في NaCl. راه الا كنتو درتو تجربه ديال الخلايا ديال البصل ملي كنحطوها في ان سوليسيون دو NaCl كتمر من البلاسموليز لان كيخرج الماء بسرعه لان كتحطوها في وسط مركز، ثم ومن بعد واحد المده زمنيه كتعرض للديبلاسموليز. علاش؟ لان كتعرض لديفيزيون يعني كيعاود كيدخل الماء والملح لداخل ديال الخليه. دونك المراحل شنو هي؟ بلاسموليز سويفي دو ديبلاسموليز. دونك هذا علاش غنقلبوا توجور اون تورجيستونس لا بلاسموليزي انsuite et se ديبلاسموليز. دونك هذا الجواب صحيح. دونك ديبلاسموليزي اكوز دو لا ديفيزيون ليبر صحيح، ان كيعاود كيدخل الملح لداخل ديال الخلايا بسبب الانتشار الحر. نشوفوا دابا بعض لي نوسيون اللي غنديروا لهم لا ديفينيسيون. دونك جي سوازي كوم اكزامبل، كاين بزاف لي زيكزامبل عندهم حطيت غير هادو. باغ اكزامبل ديفيزيون فاسيليتي او النقل المسهل او سكون ابل اوسي ترونسبور فاسيليتي. دونك كوريسبون او باساج سبونتاني دو موليكول اوديزيون à travers une membrane biologique en passant par دي موليكول دو ترونسبور. دونك ملي هضرنا على النقل المسهل عن طريق البروتينات الغشائيه، دونك هذا ناتج عن نقل هذه المواد باستعمال البروتينات الغشائيه. دونك المواد مثلا دي موليكول كي سون غروسيي مثلا لي غليكوز ولا فريكتوز، ثم بعض لي زيون بحال K+, Na+, etc. لوسموز او التنافذ اي لو فينومين دو diffusion de l'eau يعني انتشار ديال الماء d'une solution vers une autre à travers la membrane semi-perméable. donc هو انتشار ديال الماء من وسط الى اخر اون باسون يعني وحنا كان يعني اون باسون باغ une membrane semi-perméable. donc عن طريق
واحد الغشاء اللي هو شبه نافذ. Donc le transport de l'eau se fait alors de la solution le moins concentrée, c'est-à-dire milieu hypotonique, vers la solution la plus concentrée, c'est-à-dire milieu hypertonique, jusqu'à l'équilibre. Donc كنهضروا على milieu isotonique. Donc غادي نعاود نذكركم بقانون التنافذ، هو انتقال الماء فقط من وسط منخفض التركيز إلى وسط مرتفع التركيز jusqu'à ce qu'on appelle l'équilibre، حتى كنوصلوا للتعادل أو التوازن، وكنهضروا على ميليو ايزوتونيك دونك متساوي التركيز بين الوسط الخارجي والوسط الداخلي للخليه. نمشيو لا سيلول. دونك انوتي لو شيما سويفون. دونك عطي الاسماء الاسهم. هذه دونك هي خليه بطبيعه الحال نباتيه. علاش؟ لاني كنشوف الغشاء السيلولوزي راه هو باين اللي كيعطيني الشكل ديال الخليه النباتيه. دونك رقم واحد يشير الى سكون ابي لا ممبران سيلولوزيك او الغشاء السيلولوزي. نقدروا نسموها حتى سكوليت الممبران سكوليتيك، يعني الجدار الهيكلي، حتى هو صحيح. دو فوالا دونك كيشير ليا لهاد لي فيلامون هادو، يا اما كيتسمى بلازموديزم ولا ممبران سيتوبلازميك. داكوغ 3 اللي هي 3 دونك كتشير ليا لا فاكيول، ها هي لي تري بوتيت لا فاكيول. 4 يشير الى سكون ابيل اسباس دو ريتراكسيون، يعني واحد الوسط اللي ولا خاوي. علاش؟ لان عندي تراجع ديال الغشاء السيتوبلازمي. 5 دونك يشير الى النواه لو نويو. دونك اخيرا هاد الخليه الشكل ديالها كيبان بان عندنا لو ديكولمون دو لا ممبران سيتوبلازميك. داكوغ. دونك هذه خليه مبلزمه. دونك سي اون سيلول بلاسموليزي. دونك بالنسبه للعنوان نقدر نقول schéma d'une cellule végétale en état de plasmolyse. نمشي للجزء الثاني ce qu'on appelle résumé scientifique communication graphique et écrite. هنا اللي كاين، هنا اللي فيه الخدمه، هنا اللي كيكون فيه التمارين. دونك اختارت لكم مجموعه ديال التمارين. التمرين ديال البطاطا ديال الفخيت، لان خدمنا ودرنا فيه تجربه في لاكلاس. دونك سي امبورطون باش نحط لهم في هذا في ليكزامان ان اكزامبل ديال ان اكزercice كي طبيعة الحال qui étudie ce phénomène de l'osmose. Donc on prépare ces bâtons de pommes de terre de 50 mm يعني 5 سنتيمترات. Donc on a gardé un bâton comme référence، هو هذا المرجع اللي فيه 5 سنتيمتر، ما درناه لا في الماء لا حتى شي حاجه، خليناه يعني كمرجع باش نديرو مقارنه مع لي زوطر. Et les 5 bâtons sont répartis dans 5 tubes à essai renfermant une solution de concentration croissante. Donc خدينا 5 ديال الانابيب وضعنا فيها يعني محاليل مختلفه التركيز. الاولى وضعنا فيها الماء، الثانيه وضعنا فيها السكروز اللي هي سنيده خلطناها مع الماء دو كونسونطراسيون ديال 100 غرام بار لتر يعني 10%، الثانيه 20%، الثالثه 30%، الرابعه 40%. دونك هنا من 10 حتى ل 40% سي اون سوليوشن دو سكروز دو ديفيرونت كونسونطراسيون. الخامسة وضعنا فيها غير الماء. السؤال الأول décrire la variation de la longueur des bâtons en fonction de la concentration du solide de saccharose. هذا السؤال الأول، يعني خصكم تعودوا تجاوبوا على الأسئلة المركبة. دونك ملي كيكون عندي شي سؤال مركب فيه شحال من سؤال في سؤال واحد، خصني نرد البال نجاوب على الأسئلة كلهم، ماشي نجاوب على النص ونزرب نمشي للسؤال الموالي حيت كيبان لي ساهل. لا، نرد البال باللي جاوبت على السؤال كامل باش ناخذ النقطه الكامله. دونك هذا بالنسبه لي هذا سؤال مركب فيه لا ديسكريبسيون اللي هو الوصف، اي ديدوير الاستنتاج، اون جيستيفيون يعني ليكسبليكاسيون. دونك هنا لا ديسكريبسيون غتعتمد على الملاحظه، نشوف شنو واقع هنايا ونوصف شنو واقع لهاد لي باطون ولا هاد لي فريت. ديدوير الاستنتاج هو كيعتمد على داك الملاحظه اللي درت. ايوا بلي ليكسبليكاسيون راه هي كتعتمد على داكشي اللي قريت في الدرس، يعني خصني يكون عندي معلومات من الدرس. دونك الجواب درت لكم هنا واحد الجواب. Donc on remarque que la variation de la longueur des bâtons varie en fonction de la concentration du solution. donc بمعنى ان عندي هاد لي باتون ولا هاد لي فريت كيتغير الطول ديالهم بتغير يعني التركيز ديال الوسط. Dans une solution de concentration hypotonique يعني في محلول منخفض التركيز inférieur à 20% يعني قل من 20. دونك الا قسمنا هنا وراه باين التقسيم، ها هو شوفوا معايا. دونك الا قسمت هنا ل 20 من تحت 20
يعني ملي كنزيد على 20 30 40% الحجم كينقص، وملي فوق 20 يعني 10% والماء الحجم كيتزاد. دونك ما كاين لاش نقول انا في الوصف في الماء راه لوغمونطاسيون، في 10 لوغمونطاسيون، 10 كونستانت، 30 ديميني، 40 ديميني، يعني كيكون عندي واحد الاطناب، واحد يعني واحد الجواب تيكون طويل بزاف. دونك شنو غندير؟ نقسم هاد الدوكيمون هذا ثلاثة. من تحت 20 عندي الزيادة في 20 عندي ثابت انه بحال الباطون دو ريفيرونس، ومن فوق 20 عندي نقصان ديال الحجم. هادشي اللي كتبت انايا. Donc, dans une solution de concentration hypotonique inférieure à 20%, la longueur des bâtons augmente. يعني كيتزاد الحجم. Et reste constante à une concentration égale à 20%. يعني كيولي يعني مستقر في 20%. Et diminue à une concentration hypertonique supérieure à 20%. Donc وكينقص ليا في واحد يعني واحد التركيز اللي هو كبر من 20%. Tout simplement. السؤال الثاني يديدويغ، يعني الجزء ديال السؤال الثاني يديدويغ en gestion votre réponse la concentration isotonique avec les cellules de pompe de terre. بمعنى ايزوتونيك بمعنى هي اللي عندي تساوي ديال الوسط الداخلي ديال الخليه لافاكيول مع الوسط الخارجي اللي هو السوليسيون دو ساكاروز، بمعنى الباطون اللي ما تغيرش الحجم ديالو. دونك هو هذا اللي كاين في 20% اللي كيساوي لي لا ريفيرونس. دونك كيسكو جو في écrire dans la réponse. La concentration isotonique avec les cellules de pompe de terre, c'est 20%, 20%. علاش؟ parce que la longueur du bâton égale à la longueur du bâton de référence. لأن الطول ديال هاد الفريت بحال الفريت ديال المرجعي اللي خليته ابار، ما درت عليه حتى شي تجربه، هي 5 سنتيمتر. Donc la concentration du cycle vacuolaire est la même que la solution. Donc بمعنى أن الدخول ديال الماء ما عندي لا ديفيوزيون، يعني الدخول ديال الماء ولا الخروج ديالو متساوي، ما عنديش واحد الفرق، يعني ما عنديش دخول كتير ولا خروج كتير. بالتالي لا فورم دو لا سيلول بقات كما هي اون فورم نورمال. علاش؟ لان لا كونسونطراسيون دو لا فاكيول بحال لا سوليسيون. بالنسبه للسؤال الموالي، دونك كالكولي لا بريسيون اوسموتيك دو سوليسيون دو ساكاروز. كاع لي سوليسيون دو ساكاروز اللي عندي 10 20 30 40%، سي تري سامبل بيسكو عندي هنايا لي كونسونطراسيون ها هي 100 غرام بار لتر، 200 غرام بار لتر، 300 غرام بار لتر، 400 غرام بار لتر. غنطبق مباشره العلاقه اللي عندي لا فورمول pour calculer la pression osmotique. Donc P0 ou la PO, la pression osmotique égale N fois R fois T fois C sur M. N puisque عندي لو ساكاروز، ديما تنقول لكم لو ساكاروز بحال الجليكوز اني با ديسوسيابل، ما كيتقسمش فاش كنخلطو مع الماء. دونك N في هذه الحاله كيساوي 1. ها هي فين كتبتها. R ديما إلي كونستانت ثابته كتعطى، دونك R égale 0,082. تي عندي هنايا 20 دوغري، غنحولها للكلفين غنزيد لها 273، دونك غتساوي 293 كلفين. و ام راني معطيها ليا لا ماس مولار اللي هي 342 غرام بار مول. صافي وغادي ندير تطبيق نيميريك، ابليكاسيون نيميريك، وغادي نحسب هنايا بويسكو مطلوب مني لا اتموسفير لا باسكال، غادي نحسب نيشان بالاتموسفير لان هاد العلاقه كتعطيني ديريكتومون لونيتي اتموسفير. دونك انا درت لكم هاد الجدول لخصت فيه كاع لي بريسيون اوسموتيك ديال لي ديفيرونت سوليسيون دو ساكاروز. دونك في 100 غرام بار لتر عندي 7.025 اتموسفير، في 200 غرام بار لتر عندي 14.05 اتموسفير، في 300 غرام بار لتر عندي 21.075 اتموسفير، اي بالنسبه 400 غرام بار لتر عندي 28.100 اتموسفير. نمشي للسؤال الموالي. En se basant sur les données précédentes, expliquez le résultat obtenu pour les bâtons placés dans l'eau et schématisez les cellules dans ce cas. نرجع ديما لهذا الدوكيمون 1. دونك اشنو وقع عندي في لي باتون بلاسي دون لو. دونك بما ان تزاد عندي الحجم بشكل كبير، بمعنى ان الماء دخل لداخل ديال الخلايا، دونك هاد لي باتون او هاد لي فريت ils ont absorbé de l'eau، يعني امتصوا الماء. alors là qu'est-ce que je vais écrire dans l'eau les frites s'allongent. ملي كنوضعوا هاد لي فريت في الماء يعني كيتزاد الحجم ديالهم en raison de l'absorption de l'eau par les tissus cellulaires. يعني دونك عندي امتصاص ديال الماء من طرف هاد النسيج الخلوي. donc les cellules deviennent turgescentes.
بالتالي عندي دخول ديال الماء داخل الخليه. دونك الخليه غتولي تيرجيسونت يعني ممتلئه. دونك لا فاكيول اوكيب توت لو سيتوبلازم سي لو فينومين دو لوسموز. دونك انها ظاهره التنافذ. وبالنسبه للشيما راه شيما ساهله. دونك عطيتكم هنا واحد ليكزامبل شيما ساهله كنشيماتيزي لا سيلول بالنسبه للباروا سيلولوزيك ديما كنديرها مدوبله وندوبل هاد الغشاء السيلولوزي كنديروه مدوبل ملي كنبغي نرسم بقلم رصاص كنديروه هو جوج. عاد كتجي الغشاء السيتوبلازمي اللي هو تيجي رقيق تيجي لاصق عليه حيت هنايا هاد الخليه ممتلئه. دونك هاد لافاكيول دافع عليا هاد السيتوبلازم وملصقاه ليا مع هاد الباغوا سيلولوزيك. داكشي علاش ما كيبانش ليه غشاء سيتوبلازمي. دونك ممكن غير نبين النوايو الباغوا سيلولوزيك سيتوبلازم et la vacuole. On dit le titre schéma d'une cellule végétale en état de turgescence. هادو هما المكونات الاساسيه ديال الرسم التخطيطي. نقدر نزيد حتى الغروسيسمون او التكبير الا كان متوفر. نمشيو للجزء الموالي ديال التمرين. نفس التمرين on place des cellules végétales dans une solution isotonique. دونك حطينا خلايا في واحد يعني واحد المحلول اللي هو متساوي التركيز بارابور au suc vacuolaire يعني مقارنه مع العصاره الفجويه ديال الخليه au temps T1 يعني في الزمن T1. on ajoute la citamide هي واحد الماده كيميائيه زدناها الماء. Ensuite, en fonction du temps, la variation des échanges de l'eau entre le milieu intracellulaire et le milieu extracellulaire, ainsi que les variations de la pression osmotique interne PI et la pression osmotique externe PE. Voilà. Donc هذا le document مقسوم لجوج. البارتي الاولى الفوق عندي sortie de l'eau entrée de l'eau. دونك راه غادي تابعين هاد المنحنى هنا في تي واحد ما عندي لا دخول ولا خروج ديال الماء. عندي داكشي متساوي بحال يعني قد اللي كيدخل قد اللي كيخرج حيت ديما تنهضروا على ديفيوزيون ليبر ديما ما ممكنش توقف. ولكن ملي زدنا لاسيتاميد شوفوا شنو وقع عندي سورتي دولو. فوالا ازدياد خروج ديال الماء بشكل كبير مباشره يعني يعني وصل الماكسيموم ديالو في الزمن تي 2. فوالا دونك الا قارناه مع سكون ابل لا بريسيون اوسموتيك انتراسيلولير اكستراسيلولير يعني الضغط التنفسي لداخل الخليه والخارج اللي هي لا سوليسيون داسيتاميد. شنو كنلاحظوا ان لا بريسيون اوسموتيك ديال الميليو اكستيريور هي ما كتغيرش لان اش غيتغير في لا سوليسيون كتبقى ثابته. اللي كيتغير هو لا بريسيون انترن ديال لا سيلول لان هي اللي كتحكم وهي كتعرف بلي عندي تغير في الوسط الخارجي. دونك شنو كيوقع شويه بشويه كيتزاد ليا لا بريسيون انترن دو لا سيلول. دونك نكونوا فاهمين دابا فاهمين بالنسبه للدوكيمون دو. خصني دائما قبل ما نبدا السؤال نتاكد بلي اني فاهمه لي دوكيمون اللي معطيني حيت الا ما فهمتش الدوكيمون ما يمكنش نجاوب على شي سؤال. السؤال الاول en se basant sur le document d'eau et vos connaissances déterminez expliquer l'état du cellule au temps T2. دونك T2 عندي خروج ديال الماء بمعنى ماذا خروج ديال الماء من الخليه للوسط الخارجي. دونك الخليه غتولي بلاسموليزي ولا اون ايتا دو بلاسموليز. دونك في هذه الحاله كنهضروا على بيان سور لوسموز. علاش؟ لان الضغط التنفسي ديال الوسط الخارجي ولا كبر من الضغط التنفسي ديال الداخل ديال الخليه وبالتالي سي تري نورمال الماء غادي يخرج من الخليه للوسط الخارجي وغتولي الخليه بلاسموليزي. دونك هادشي اللي كتبت لكم هنايا. Après l'addition de l'acétamide, la pression osmotique du milieu extérieur a augmenté par rapport au milieu intracellulaire. Donc, selon la loi de l'osmose, l'eau passe du milieu hypotonique, la vacuole, vers le milieu hypertonique, la solution d'acétamide. Donc, les cellules deviennent plasmolisées. Donc, on va trouver le khalaya مبلزمة. Après le temps T2, من بعد T2 شنو وقع عندي l'état de la cellule a été changé spontanément. من هنا من بعد T2 تقريبا بدا كيتغير ليا ليطا دو لا سيلول. شنو وقع في T2 اونطري دولو. هي من هنا عندي اونطري دولو زياده ديال دخول ديال الماء
وإلا قارنا لا بريسيون اوسموتيك دو لا سيلول بارابور او ميليو اكستيريور اش كنلاحظوا هنا عندي الزياده ديال لا بريسيون انترن بارابور او ميليو اكستيريور. بمعنى اش كتدير هاد الخليه سولون لا لوا دو لوسموز كتجر الماء من الوسط الخارجي للوسط الداخلي. علاش؟ لان ولات لا بريسيون اوسموتيك ديال الخليه كبيره على الوسط الخارجي، علاش؟ لان خرج بزاف ديال الماء وارتفع لا بريسيون اوسموتيك انترن. دونك في هذه الحاله اش غادي يوقع؟ غيدخل الماء، غيرجع يدخل الماء ولكن ماشي بوحدو، يدخل الماء افيك لاسيتاميد. وفي هذه الحاله كنهضروا على الفينومين دو لا ديفيزيون او ظاهره الانتشار. دونك هاد ظاهره الانتشار هي كتسبب لي سكون ابل ديبلاسموليز، يعني ازاله البلزمه. دونك داكشي اللي غادي نكتبو. دونك ابري لو طون تي 2 ليتا دي سيلول ا شونجي سبونطانيمون، يعني تغير الشكل ديال الخليه بشكل اللي هو سبونطاني مفاجئ. on parle de la déplasmolyse يعني ازاله البلزمه او كومباني دي اوغمونطاسيون دو لا بريسيون اوسموتيك دو لا فاكيول، يعني مرافق لزياده في الضغط التنفسي ديال الخليه دي او فينومين دو لا ديفيزيون. دونك ناتج عن اللي غادي ينتج عليه الظاهره ديال الانتشار de la solution d'acétamide du milieu hypertonique vers le milieu hypotonique de la vacuole. donc انتقال المواد من وسط مرتفع التركيز يعني من لا سوليسيون داسيتاميد vers l'intérieur de la cellule. دونك عاوتاني كيعاود يدخل الماء زائد المواد المذابه. وهكذا نكونوا سالينا تصحيح الفرض الثاني، ونشوفكم في فيديو مقبل ان شاء الله.